كون كن وكن كن كون لا نقطة هون عشان ما يكونش عليك خالص ولا في اي جمل ترجمه ولا في اي حد قالها احنا سألنا من دكتور عبدالله السجن الأول لقيتها بقى في ألف كتاب ايوه مش ليا انا بصراحه ما شفتهاش قبل كده عشان ما اكذبش عليكي خالص شوفيها بقى انت هتلاقيها فين المهم انتوا المره اللي فاتت في حاجه كانت صعبه عليكم يعني في حكايه الافعال المساعده هو لو الواجب كان ايه؟ كده وهنا هو يعني محكم بين الأستاذ فأنا مش هتكلمها عن هذه المسألة ليس بالبلد لا مش صعب أي كلمة صعبة أي كلمة صعبة كل شيء هو هنا حط لك يعني لو انت قلت الكلام اللي فوق دوت هتفهم ان لو دي اتحطت في مكان الفاعل دي وراها ليه بتتحول لكده انما هي اصلا عمرها ما تيجي في مكان الفاعل هي انا استفهام يعني عايز اقول يعني ما بتسقطش فيها لا هو دي بتتسقط بيها انت ما بتتحطش في موقع فاعل ده استفهام مش موقع فاعل هو انا عايز اقول لك هنا بس ان هو لو جيت وراها ليه انت عليه ماشي يعني من أكل على فكرة أنا الكتاب دوت فيه أخطاء كتير ده بيقول لك ايه؟ نام أكل هو عاملها في الكتاب كن ليه؟ هتبقى كل مفرد هتبقى كده يقول لك ممكن في المفرد وتحول الى كده هو بصراحه انا اول مره اشوف دي او اول مره حد يقول دي ماشي دي حاجه ثانيه هنحط ليه ماشي بعد كده
نعم حوالي ده العمل ماشي. بس المفروض الصح هو يعني مثلا انا بسأل اهو ما منكم انتم اكل الطعام، المفروض سمعتم مين ماشي كن هنا حوالي من اكل الطعام. لا مش مطلوب بقى، هي اصلا المفروض يكون في فاعل في الجمله دي اداه استفهام، اصلا المفروض ما يجيش في الجمله فاعل، اصلا ما يجيش فاعل في الجمله. مش احنا قلنا ان اداه الاستفهام اصلا ما بيجيش اول الجمله غير سياق بمعنى هل صح؟ يعني فكرة الدكتور عباية يكون كان ليها محاضرة كاملة ايوه هي اصلا مش بتيجي اصلا، هو اصلا مش عارف تجيب جوه كده ليه؟ لانها لو انت جبت منها من اكل الطعام هي اصلها فين الفعل؟ من اكل منكم انتم، يعني انتم مين منكم اللي اكل الطعام؟ فهمتني؟ بس هو ده المقصود ان الكل اصلا اداه استفهام انها ما تجيش في اول الجمله، انما لو جت اول الجمله وقلت ان هي بتتاثر برضه وكل الناس كانت تقول ان هي بتتاثر يعني مالك وجودها ضعيف مش ضعيفه هي عادي موجوده لو بس هي بتتاثر مع زياده يعني بس هي مجرد معرفه ان هي مش بتيجي. في العاميه هم اصلا يعتبروا ما عندهمش عاميه، الجمل عندهم اصلا هم شغال الاحترام بس. نرجع بقى اللي انا كنت عايز اقوله. طبعا ليه علامة فاعلية ما بيجيش من ورا ايه؟ الفاعل ما بيجيش من ورا فاعل ماشي. نيجي على قوس، نيجي على قوس، كل علامة ايه؟ علامة مفعولية. بتيجي امتى دايما الناس تسأل نفس السؤال ده، امتى بنستخدم قوس في الجملة؟ بنستخدم قوس في الجملة لو كان المفعول عاقل، يبقى انت بتستخدم قوس يبقى قوس بنستخدمها في الجملة لو كان المفعول ايه؟ هنحط مثال محمد بن أحمد قوم مرة، محمد ضرب أحمد، عايز أقول محمد ضرب الكلب. أيوة محمد ليش قطة ماشي مرة خلاص نبتدي كده يبقى إذا فوق استخدم إيه؟ لو كان المفعول ايه؟ عاقل. لو كان المفعول عاقل. دي أول حاجة. ثاني حاجة بعد كده هنشوف الهومورك إن شاء الله عشان نراجعه. ولا نتعصب؟ انتوا ناس مجتهدة ربنا يجزيكم إن شاء الله. واحنا ممكن بقى تنزيل على المساعدة اللي احنا خدناها المرة اللي فاتت. ساكنة ايه؟ ما انت قلتي برضه خدتي مش هتخلى كلمة ميلنا شهنة كرمة ساكنة فرمة ماشي. تبقى عندك على كده نظم لا له معنى. معنى أول واحد يبدو، ثاني معنى يبدأ. الأصل يبدو انت كل معنى له شروطه. يعني مثلا أول شرط أو هو يعتبر شرط وحيد في يبدو ماشي إن يأتي الفاعل
في شكل المفعول ويصرف لما في الزمن المطلوب. خلاص كده؟ يبقى إذا يبدو له أول شرط إن هو يأتي فيها بشكل مفعول، يبقى مجرد من يعني مثلا عايز أقول يبدو علي أو يبدو عليك الحزن، أو يبدو علي. أول حاجة عايز أقول يبدو علي مجرد أيوة لطة خير. عايز أقول ده يبدو عليك أنك حزين، يبقى أرقو عليك صح؟ أرقو لطة يبدو عليك كيف والإشارة يبدو عليك أنك حزين. يبقى إذا لما لو يبدو يبقى أول شرط ليها. ثاني حاجة يصرف ماشي، يصرف لما في الزمن المطلوب. دي أول إيه؟ أول شرط. ثاني شرط، ثاني معنى لفظ. لو في سؤال ايه؟ كله تعبان؟ واضح انه ماشي على دي محادثة هنسمعها. خدت بالك؟ ازيك نفسي؟ انت بقى شفت الناس المجتهدة؟ عايز لو موجود على اللاب ما تلاقيش اي حاجه تلاقيها على اللاب. سيبك دي هدور لك على حاجه على اللاب يا رب العالمين. ايه طبعا التاريخ اللي هو بدايه البدايه الاوليه يا رب الاقيها. انا افتكر انا فاكر ان حاجه على اللاب عندي ولا لا مش عارف، بس اللاب فيه حاجات كتير انا مش فاكر الصراحه. يا مريم ركزنا معايا هديتي هتنفسك. طيب والله ده مشغولي يلا عشان اول حاجه هديتي عشان يبقى احنا مش نيجي حاجه. انت مالك النهارده؟ علشان كده هي لا مش من كده خالص. فاحنا شفنا طيب احنا قبل دي قلنا علامة المشروعية راجعوا معايا. علامة امتى بتيجي علامة المشروعية؟ امتى بقى؟ مش اي مفعول. في مثال كتير او في مفاعيل ما بنحطش وراها كود. ليه؟
كودي بتيجي لما يكون المفعول عاقل. لو المفعول عاقل في الجملة هتحط كود. كده مش هتحطي؟ يعني زي ما انت قلتي انا هاخد من روتي هاي صح. انا اشتغلت الخبز ليه ما حطيتش مفعول؟ اصلا مش كل الافعال بيجي معاها المفعول اللي هو يكون عاطف صح. زي مرة بيجي معاها المفعول عاطف مرة هو يقدر تقوله ماشي. يبقى إذا الكود حط لما يكون المفعول ايه؟ خلاص كده هي دي الحاجة اللي هنقول عليها سوا. الكود حط لما يكون المفعول ايه؟ النقطة الثانية لفظ فعل مساعد زي الأفعال المساعدة اللي احنا خدناها المرة اللي فاتت. برضه أي فعل مساعد بيعمل ايه؟ معنى ايه؟ أول معنى له بمعنى يبدأ. ثاني معنى يبدأ. فهنبدأ بالمعنى يبدأ. يبدأ له شروط. أول شرط إن هو يحول الفاعل على شكل مفعول. لا ده ثالث. لا مرة واحدة اللي يحاول يلبس فعلا نركز. ماشي. يبقى أول حاجة يأتي الفاعل بشكل ويصرف لفظا في أي تنزل اللي هو موجود. عايز أقول يبدو عليا مجيبة. عايز أقول يبدو عليا كده مجيب لفظا في. عايز أقول يبدو عليك أنك حبيب. أقول لغتين فلشان يبدو عليك فضل. فلشان يعني حبيب. ايه؟ غم يعني هي مش مستخدمة كتير. غمين. غم وغمين. يعني الحزن او القلق يعني يبدو عليك الحزن او القلق يعني شكل متوتر الان بيبقوا عايزين ايه؟ فلشان معذرة. السلام الباقي ده مش تكون منه تاني مش تبقى الباقي اللي هو قريب اللي اسمه ربيع معلوم لا دورت عليكي ودورت عليكي طلعتي مريم كل اللي بتكتب بحرف اليو ده بس بقى ايه ولو حتى صوت اطفال الحرف بتاعها ايه ان هو متخصص عنها لا ما عملتهاش وتيجي تلاقي تلاقيها أصلا السلسلة الحفرة تلاقيها ما تنزل ولا تنزل لو لم يولد يضرب بتاعي أكل بعض في الآخر لأنه مثلا عائلتهم بيقرأوا مع بعض طيب الوقت يحكي الوزين اسمها هذا قمار تحكي الوزين مش
إيش ربي جربي رمضان ورمضان ربي مش ربي بصي اثنين هما بصي ايوه خلاص واللي ده بصي مسدسات لبعض ونفس الخلفية نفس الكفر واحنا لونها وبالأصلية بالليل عايزة نجيب ننزل نجيب قصة كبيرة أوي فاهمين اللي ناخد كل صوت من كده كويس تعالي طبعا تعالي كل واحد كده بقى منفرد من اللي هي كده ممكن تطلع عجايب ومش عارفة ايه كل العالم وقلت بقى كده يجي مع القاعدة خلاص كده فهمت يبدو ماشي هنخش على يبدو هي ملهاش غير شرط واحد ان هو تحول نار دي يبدو ودي يبدو لا دي ما بتجيش فيها المساعد دي بتيجي فيها الاساس هي لها شرط مش انا اللي مش مقتنع اللغه والله مالك ايوه لازم الموضوع يجيبها من الواحد مني لو في حاجه لازم تسالني لا تمام فهي النهارده خلاص يبقى اول شرط بيبدا تحول نار من الفعل الاساسي الى نيل نار مصدريه جرى لا الفعل الاساسي مش ده فعل مساعد الفعل مش لازم يكون في فعل اساسي هنقول كل ده جرى هتبقى جرى اي فعل بقى على هذا المثال يعني انا عايز اقول انا ابدا في الذهاب الى الكليه ايوه ده انا هاخد مثال والمثال هيوضح ميل قابل جاني لب تا هو او مؤنث لفظي يبقى اذا ده بيصرف عادي وانما الفعل الاساسي بيتحول الالف الى ياء مجهول خلاص كده يبقى اذا جانا لمعنيين او المعنى يبدو ده بيجي مع الفاعل بصوره مفعول في شكل مفعوليه يبقى موجيه ويصرف عادي في الزمان المطلوب زي موجيه صحيح او اقول صحيح ماشي يبدو عليا ويبدو عليا ثاني معنى اللي هو بمعنى يبدو بمعنى يبدو ده بيجي دايما فعل مساعد بتحول نار المصدريه من الفعل الاساسي الى ميل فيها اي مشكله؟ صح ولا كتير؟ يا الله نسمع المحاسبة عن خبط الفعل الثاني ولا نخليها بعد الموضوع؟ شوف انتوا عايزين ماشي عشان تركزوا انا عايز اهم حاجه تركزوا في النطق يعني على فكره المحاسبه ما بتتكلمش بسرعه
اللي بيتكلم ببطء جدا، يعني تسمع الكلمة واضحة جدا جدا جدا. ماشي؟ طبعا بس في كلام هتسمعوه مش موجود عندكم. ماشي؟ ده ممكن يكون هو مش مكتوب، انا مش كتبته، انا كاتب وراه، بس ممكن يكون بتكتبه. دي الحاجة الثانية هو ممكن بيعمل الجملة الطريقية. فلما تلاقي يا خلاص دي فهمتوها؟ ميت الثانية ثاني هدية مريم السنة الأولى. خلاص كده؟ ماشي؟ نخش على آخر فعل، أو ممكن نحط الفعل كمان عشان يبقى انتوا عارفين كل لا خلاص احنا خلصنا كده، يعتبر خلصنا الافعال المساعده كلها دي اساسا اللي هي مشهوره اللي هي مستخدمه دايما اللي ممكن تلاقيها كل يوم. شكرا في هنا ضمة على شيء. شكرا يستخدم فعل مساعد يدل على الانتهاء. لا احنا عايزينه فعل مساعد.
هو ما بيستخدمش اصلا فعل مساعد. وله طريقه ثانيه بيستخدم فيها وبرضه ان هو بيجيب فعل مساعد، بس ايه طريقه لطيفه حلوه يعني هنقولها برضه. شكرا برضه ملوش شرط واحد اللي هو once has نعم المصدريه من الفعل الاساسي. يبقى شرط شفنا ان هو بنحذف نعم المصدرية من الفعل الاساسي. يبقى في فعلين كده بنحذف منهم النار، تقدر تعرفهم لي؟ من غير مصدر. لا حذف صناعة خالص، حذف صناعة. احنا خدنا فعلين، فعل المرة اللي فاتت والفعل اهو. يبقى شفنا ايوه كده يبقى دلوقتي شغال. يبقى كده فعلين نحذف منهم ايه؟ نعم. هنجيب مثال. أنا انتهيت من أكل الطعام. مين؟ هذا مثلا انت عايز تخليها مثلا ينتهي شكرا شكري كيف هو؟ ليه؟ قلت فكرة مش فكرة فكرة. لا هو عشان يجيب لنا النقطة يعني الكلمة اللي تلاقي نفسك تاخدها فيها اسألي فيها ونتشكل. يعني مثلا دي ممكن تقول ايه؟ شكرا. لا انا هحط الدم هنا هتقول ايه؟ شكرا. ماشي؟ عايز اقول انتهيته من الذهاب الى الكلية. من college جان مثلا شقاق انتهيته او شقاق college مش كده؟ انا انتهيت من الذهاب الى الكلية. والشقة بتستخدم هي المفروض ان انا مش بستخدمها بس انا عايز اقولها بنعمل معاها عشان تكتبوها بعدها. الشقة بتستخدم برضه ماشي. طبعا عارفين اللازم والمتعدي. على الفعل المتعدي بيصرف على حسب ايه؟ المفعول. انت ممكن انت مش عارفه المفعول ده مذكر او مؤنث. يعني هنقول جمله بس يقول لها عارفين مفعول ايه؟ روتي انت ايه هتعملي الجمله دي بالعربي؟ انا اخذ او اكل الخبز صح؟ انت مش عارفه الخبز دي مذكر او مؤنث، هتعملي ايه؟ هتقومي حاطه شكرا. يبقى انتهيت من اجل الخبز. اول شرط لما تحط الشكرا لما تلاقي في الجمله في الماضي المتعدي بتشيلي مين؟ وبنحذف معها من الفعل الاساسي ونصرف الشكرا على حسب الزمن المطلوب وبنصرف على حسب الفعل. كان عارف انها تركيعه شويه بس هي انت لو انت قدامك جمله ماضي متعدي انت قدامك جمله ايه؟ ماله متعدي وماله متعدي بيصرف على حسب انت مش عارفه المفعول الاول اذا كان هو مذكر او مؤنث صح؟ هتعملي ايه؟ هنحذف ني بعد الفاعل، هنحذف ني بعد الفاعل، بعد كده هنحط شكرا ونصرفها حسب الفاعل. يبقى كده بنرجع للمفعول. يبقى انت كده الجمله بتاعتك صحيحه ولو وقفت قدامك عشان ممكن تكون مش عارفه فعلا اذا كان المفعول دوت مذكر او مؤنث. في كلمات احنا مش بنكونش عارفينها. ايه؟ بنحذف نار من الفعل الاساسي وني على الفعلين. وبرضه لما يجي وقت الماضي المتعدي واللازم هنقولها برضه. خلاص كده؟ خلاص يا ماي؟ فهمتها؟ فهمتهاش؟ ولا انت ما فهمتيش ليه؟ ماشي. ايه اللي يقولوش؟ شكرا. الشكرا بتيجي فعل مساعد. شكرا تيجي فعل مساعد بيدل على الانتهاء. هو ملوش شرط واحد ان احنا بنحذف نار النظريه من الفعل الاساسي. صح كده؟ مثلا انتهيت من الذهاب الى الكليه. مي قالت جا بدل جانا نخليها جا بعد كده شكا. انا انتهيت خلاص انتهيت. دي اول حاجه فهمتيها كده؟ يبقى اول حاجه بنحذف نار المصدريه من الفعل
الأساسي، ونصرف شغلنا على حسب الزمن المطلوب. معلش يا محمد يا باشا، الحمد لله تمام. كان شوية تقنية كده بس. والله محاضرة ايه؟ لا ده فين؟ لا ده كويس، خط حبور ده كويس. ماشي الله يخليك. خلاص كده أول حاجة فيها دي كده مساعد. تاني حاجة لو كانت الجملة متعدي في الماضي المتعدي، لو انت مش عارفة المفعول إذا كان هو مذكر ولا مؤنث، فبالتالي هنعمل ايه؟ هنشيل ليه علامة الفعلية ونحط شغلة، وطبعا نشيل ناقص هو الشرط الأساسي بتاعنا، نشيل نوع من الفعل الأساسي ونصرف الشغلة بالزمن المطلوب. أيوة أيوة شقاء لو عايزها ماضي شقاء، أو شقيق لو أنت مؤنث، أو ده اللي هو يعني فاهم اللي هو مثال أكيد عشان شفت أهي عشان شفت أهي ممكن تستعمل أي زمن أنت عايزاه، أي زمن أنت. طب لو قلت شكرا انتهى. أيوه انتهى. أنا أنتهي، لا لو أنا شقاء أنا أنتهي، إنما شقاء انتهيت خلاص ناقص. فهمتي كده؟ سأنتهي شقاء ناقص سأنتهي. ماشي لا شقاء لا اللي هو الماضي ناقص لأن أنا في النهارده. فهمتني؟ يبقى أي زمن أنت هتدخل فيه الجملة خلاص كده كنت أنتهي، هو ده الماضي الناقص. خلاص كده؟ تمام؟ مش عارف أديكم طيب نسمع بقى المحادثة. النهارده الشباب كلهم غايبين، لما هشوفكم بقى. ده انا هقابلهم في الجامعة بكرة وانا هسيبهم في حالهم. لو في اي كلمة صعبة قولي عليها عشان دي انت اللي هترجميها في البيت. اي كلمة صعبة قولي عليها. كده رجاء بينا. يلا. بسم الله الرحمن الرحیم. استاد اور طالب علم کے درمیان گفتگو. السلام علیکم. وعليكم السلام. طبعا زي ما قلت لكم في حاجات كتير مش هتبقى موجوده، فانا عايزكم تسمعوها بس لحد المره الجايه هنكتبها خلاص. ولو لقيتوا كلمه يعني ان هو بيشرح الجمله برضه لازم تسمعها. ولو قلت يا او سمعت كلمه يا ان هو المثال او ممكن تستخدمه ان هو او حاجه ثانيه. فهمتي؟ يا او يعني ماشي كده. आज आप हमें क्या पढ़ाएंगे? या क्या आज आप हमें पढ़ाएंगे? क्या आज आप हमें पढ़ाएंगे? जी हाँ। कौन सा मज़मून पढ़ाएंगे? मैं आज आपको मुकालमा सिखाऊंगा। आज हम किस मौजू पर गुफ्तगू करेंगे? जो आप पसंद करें
या जो आपको पसंद हो। बहुत शुक्रिया, मगर आप ये बताएं कि इस मजमून का मकसद क्या है। इस मजमून यानी मुकालमा या गुफ्तगू या मुहादसा का मकसद ये है कि आप तमाम मौज़ूआत पर बातचीत कर सकें। क्या ये हो सकता है कि हम तमाम मौज़ूआत पर बातचीत करें? जी हाँ, क्यों नहीं। ये किस तरह मुमकिन है? इंसान के लिए कोई चीज मुश्किल नहीं। इसके लिए कौन सी चीज जरूरी है? यानी तमाम मौज़ूआत पर बातचीत करने के लिए, गुफ्तगू करने के लिए कौन सी चीज जरूरी है? इसके लिए बहुत सी मालूमात का होना जरूरी है। कैसी मालूमात? या किस चीज की मालूमात? जिस मौजू पर आप गुफ्तगू करना चाहते हैं उसके बारे में तमाम मालूमात होनी चाहिए। ये बात मुझे समझ नहीं आई। मैं तुम्हें या आपको दोबारा समझा देता हूँ। अगर इंसान मेहनत करे तो उसके लिए कोई चीज मुश्किल नहीं। शुक्रिया, कोई बात नहीं, लेकिन आप पर लाजिम है कि आप मेहनत करें। अल्लाह ताला आपको कामयाब फरमाए। سمعت النقط؟ أنا هو رسم الأستاذ بيقول أي موضوع سياسي هو بصي هو المحاسبة بالطالب والأستاذ. هو بيقول لك إيه؟ السلام عليكم وعليكم السلام. فالطالب هو اللي بيسأل بقى كده حميد وهنجي يقول لك هل ستدرس لنا الجو؟ أنت هتدرس لنا اللغة يا دكتور؟ فقال له نعم أنا سأدرس أو أنا سأدرس لكم. فأنا يعني مش مكتوب سأدرس لكم اللي هو من باركو أو تنبو ماشي سيكون الله أو فرحان الله. أنا سأدرس لكم من تنبو فرحان الله أو سيكون الله ماشي. وأي حاجة هو قال يا يعني دي أو دي، أو قال يعني هو بيشرح. اللي أنا فهمته إن هو بيشرح معنى كلمة محادثة أصلا. يعني المحادثة دي هو بيشرح محادثة أصلا يعني. أيوه، هو لما قال يعني هو شرح المحادثة يعني إن هو لازم تكون عندك خلفية على كل الموضوع. في أي كلمة صعبة؟ لا أنا عايز جدا ترجميها سيادتك. نعم نعم قلت وين الحرف؟ لا هو يشتغل كده في الأرض مش مش دعوة بالفرس. هي معظم الكلمات ماشي. وعندك مكالمة يعني مكالمة، وعندك بوت شيت برضه يعني محادثة بس بصوت عالي. بوت شيت اللي هي उसका मतलब है कि तमाम मौज़ूआत पर तौसीक़ कर वल सके ले ونحن سأقوم ले. حتى بس يقول الجملة دي ويطلع هو قال بس تौसीक़ هو محادثة. مين يقدر يقول لي هو اللي سمعتيها कर सके؟ ليه سمعتيها कर सके وليه هنا مكتوبة कर سको؟ والاتنين صح. ليه بقى؟ بص في الجملة وعرفت السبب وقولي. ايوه ها ولا تقيل
ايوه يبقى هي اصلا هو قايل كيك ماشي توم كيك تمام موضوعات بارتشي كار سكيب. لو حطينا توم هتبقى سكور. زمن ايه بقى؟ اخدناه. ايوه زمن ايه؟ تمام كده. انت لازم تكوني جاهزه لاي حاجه. كلمات فقط معنى الكلمه اللي انت مش عارفاها. زي قول الجمله. ايه هي الجمله مش عارفه الكبيره؟ لا قول الجمله مش عارفه. لا طب قوليها طيب. يعني مفيش حاجة صعبة على الإنسان. طب ايه فين؟ فين؟ أبقى الإنسان من الطريق؟ اللي هي أنهي مش الجملة اللي هي أبقى الإنسان من الطريق؟ بيقول لك إيه؟ أبقى الإنسان من الطريق تو اسكيليجيت ويجي المشكلة هي إن هو لو أبقى يعني لو أبقى يعني لو الإنسان اتهم فلا مشكلة مش هيكون عنده أي مشكلة. لكن ولا تنهي عليك أن تجتهد. في مشكلة في المحسن؟ هدير معي في كلمات صعبة طيب؟ شوفي أي كلمة صعبة قوليها. احنا عمرنا محاسبة بس يعني ايه مهندس اللي هو محاسبة صوت عالي شوية يعني الفصل اللي اللي هي جاء الموضوع هي اسكيب عليه مين؟ يعني قريبا من مرة. ايوه. طب ايه غلط؟ ايه؟ يعني ايه غلط؟ فين؟ ولا نظري؟ تمام كده اسمها تمام. سكهاوندا معلش يا فيها حرف الياء اعتقد معلش سكهاوندا يعني سكهنا معنى يتعلم سيبك سكهاوندا. انا اعلمكم محسن يعني هنا تدخل ليه دي حرف واحد صح؟ اوكي اسمها حرف مركب. في مشكلة كده في المحادثة دي؟ المرة الجاية بقى ان شاء الله المحادثة هتتسمع وزيادتكم هتكتبوا اللي انتوا سمعتوه. انا هوقف كل ثانية كل كلمة هنقولها خلاص موقف تكتب الكلمة هتقول لي خلاص كتبتها خلاص نبدأ جملة جديدة. ايه؟ لا انت لما تسمعيها من باكستاني ماشي افضل مني. انا كل المقصود بس ان انا عايزكم تسمعوها من اهل اللغه. يعني انا كان ممكن ان انا اكتبها كده ماشي واقراها لكم مش هيبقى عندي مشكله بس انا لما تسمعيها من باكستاني افضل صح؟ لما تكون اهل اللغه وتسمع منه الكلام يبقى انت عارفه نطقه عامل ازاي غير نطق المصريين للغه. الماضي بس تعمل امر الماضي اسمه الماضي هو ينتهي مصرفة حسب الفعل ماشي. أول حاجة ماشي عايز أقول جرى هنضربها مع بعض كلها طبعا بس ركزوا معايا في التصريف ده وسمعت ركزوا في التصريف ده بالذات. الماضي لا عشان دي متعلقة بالحال طبعا
ماشي. ها معروف ان هي معنى كان، فانا عايز اخد الماضي لوحده. ماشي، لان الماضي كله يعني محاضره واحده ويعتبر بشرحه واحده ان شاء الله، هنفهمها على طول ان شاء الله. ماشي. جار عايز اصرف في الايه؟ في الماضي الناقص. ليه اصلا سموه ناقص؟ ايوه مجموعي. الفعل ده اصلا يعني ايه؟ لا هو حال مطلق كامل ولا هو ماضي ايه؟ كامل، فعشان كده بنقول ناقص. الماضي الناقص سموه ناقص، يعني هو مكتوب في كتب بس يعني الواحد بيستنتجها عموما ان هو ماهوش حال مطلق كامل، ماشي، ولا ماضي كامل، فبالتالي هو قالوا ايه؟ ماضي ناقص. يكون معانا تفصيل اول حاجه مين جاء ها، ركزوا معايا. مؤنث جاء هي تمام كده. هم جاء هي معايا. للمؤنث جاء هي. يبقى اول حاجه تستنتجيها ايه؟ مين يقدر يقول ايه؟ احنا مع ايوه، يبقى عايز تركزوا عشان كده في الحته دي ان المؤنث هي. مش كده؟ هنكمل. تو جاء ها جاءتي هي توم جاءتي هي جاءتي هي جاءتي هي جاءتي هي. بول المفرد جاءتا ها جاءتي هي. بول للجمع جاءتي هي. مؤنث جاءتي هي. ده أول حاجة نستخدمها. رقم واحد المفرد ها مذكر. مين بدأ المذكر؟ هي مؤنث. رقم اثنين الجمع المذكر هي. رقم ثلاثة الجمع المؤنث هي. وخلي بالكم منها عشان آخر حاجة في القواعد هيكون في حاجة مختلفة معايا كده. امتى بقى تحس ان هو ده ماضي ناقص، او امتى تعرف ان الجملة دي ماضي ناقص؟ عايز اقول كنت كده معايا، انا كنت اذهب الى البيت. مين؟ ذهب جاء. ليه يا عم انت بتنتهي هنا جربها؟ لو انت لك قلته عشان خلاص ليه ما طلبناش ماضي عادي؟ عشان كنت بتعمل نقص. اي لا ماشي، لا حتى لو مش فاهم ناقص يعني ممكن. طب انا ممكن اقول كنت ذاهب، كنت ذهبت، صح؟ ايوه انا عايز بقى اذهب دي يعني ايه؟ اذهب لو صرفها يبقى حال ايه؟ لو اذهب صرفها يبقى حال ايه؟ لو اقول انا اذهب من جهر جرطان دي ايه؟ انا اذهب الى ايوه معنى الحال هو اسمه حال مطلق فين؟ في الاول اسمه ايه؟ انا اذهب الى المنزل. عايز اقول كنت اذهب، انا كنت اهو كنت
ماشي، واذهبوا ده في الحال ايه؟ عشان كده حطينا ايه؟ يبقى انت تعرفي ان الجمله اللي قدامك تحطيها في ماضي الناقص لو كان الفعل في زمن الحال المطلق ومعاه كنت او كان. يعني عايز اقول البنت كانت تذهب دي ايه؟ مش حال مطلق. فهمتني؟ عايز اقول البنت ادي لارتي ظهر جاردين في البنت كانت تذهب الى المنزل. فهمت كده؟ في مشكلة هنا؟ يبقى انت تستخدم انت تستخدم لو كانت الجملة اللي قدامي في الموضوع ده انت تعرف ان هي موضوع ناقص. هدير انت تعرف ان هي موضوع ناقص؟ عارف ان موضوع ناقص فيها ضغط. لا انت دلوقتي الجملة بالعربي. الفعل بيبدأ لوحده معنى الحل. الفعل وايه تاني؟ معاه كان او كنت. خلاص كده فهمتني؟ فهمت يا ثاني؟ مريم المفرد المذكر المفرد المؤنث فيه. انت اصلا لما تيجي تبحث في القاموس برضه هتلاقي الكلمه المذكره هتلاقي تحتها ميم زال، والكلمه المؤنثه هتلاقي تحتها جنبها كده ميم زال، والكلمه الصغرى هتلاقي مكتوب صاد. ده القاموس برضه هو ده اللي يعرفك اذا كان الكلمه دي مذكره او مؤنثه او صغرى. معاكم ولا لا؟ ما عندي حاجه بس حلوه على فكره جدا، في كلمات كتير قوي. ايه؟ لا احنا طبعا الحاجات كله منه مش بنعرف اصلا. القاموس بيبقى الكلمات القديمه ما بتبقاش موجوده في قاموس الوضع العربي، فبالتالي لازم تفتحها. لا فعلا بالدوام، يعني ممكن وانا بقرا المعنى في كلمه كمان ومش عارفه اسوي منها جمله اسمها اساسيه، بختار ادور عليها شوف لها معنى تاني. كويس، ده حاجه كويسه ان هو موجود هنا. خلاص كده الموضوع الناقص. يعني لو حد عنده مشكلة يأتي، وبعدين يعني المفروض أي المحاضرين من الأيام الجاية حتى لو في الجامعة في أي يوم لو كذلك فيها ونشتغلها سوا وهكذا. يعني إن شاء الله المرة الجاية يوم الأربعاء هناخد الماضي اللي كان شهينا ماشي. بعد كده في مواضيع طبعا تحليل ترجمة. تحليل يعني هتحللي كل تحليل هتحللي كل كلمة في النص، كل كلمة طبعا. لما نخلص المواقف ناخد بقى اسم الفعل واسم المفعول بقى والتمني ماشي. واحنا شغالين ده حاجات اصلا عادية طبعا ايه على طول يعني ماشي. بس اهم حاجة الماضي المحاضرة الجاية الأربع عايز بقى ايه تركيز جامد. الماضي الاستمراري بيتكون من حذف طبعا وإضافة وها مصنف وها معايا. يبقى إذا ليه بقى ماضي استمراري؟ عشان هو حال استمراري كامل ولا هو ماضي كامل. فهمت كده؟ وأصلا الحال الاستمراري بتاعه ايه؟ ايوه رها. شلنا رموز الحال وحطينا رموز الموضوع. خلاص كده؟ عايزين نجيب فعل هذا ليه كده معنى ايه؟
أنا حاجة تانية. هنقول ليه رها رهيب هم ليه رهيب رهيب تو ليك رها رهيب تو ليك رهيب المؤنث رهيب ليك رهيب والمؤنث رهيب هو المفرد ليك رها مؤنث رهيب والجمع ليك رهيب مؤنث رهيب إذن وإنت أعرفه بقى إن هو حل استمراري. لما حد يسألك أنت ما جيتش، أنت ما انتش رايح الكلية ليه؟ يا عم والله ده أنا كنت رايح، أنا كنت ماشي. مش إحنا الحل استمراري بيقول على حاجة أنت بتعملها دلوقتي اللي هو أنا ذاهب إلى الكلية. لما تقول أنا ذاهب إلى الكلية ده إيه؟ حل استمراري. لو حابين أقولها ليه؟ ثاني قولي. لا حل استمراري. أنا رايح الكلية. أيوه ماشي. عايز اقول بقى كنت ورايح الكليه. شوف الفرق، دي رابطه حال ودي رابطه ايه؟ الماضي. معايا الاولانيه الماضي الناقص بنعرفه لو انا الزمن في الحال المطلق ماشي، او هو المضارع العربي اللي هو كنت اذهب، كنت افعل، كنت اكتب، كنت اضرب. انما دي بيدل على الاستمرار. كنت ذاهب، انا كنت بكتب دلوقتي، انا كنت كاتب دلوقتي، هو اللي بيكتب الكلام دوت. انا كنت ضارب، يعني انا ضربت بس كنت بضرب دلوقتي، يعني شغال في الضرب. فهمت قصدي ازاي؟ لو هو بيقول ده بنقول احنا يا عم انا كنت بضربه. يعني هو لو حد قال مثلا انت شفت هدير؟ يا عم انا كنت لسه بضربها دلوقتي. يبقى انت كده ازاي تعرفي تترجمي الحال الاستمراري؟ عايز اقول مثلا بيخدم امين قالت جار رهيب. يبقى انا كل زي انا مثلا انا فاهم ده حل استمراري. واضح ان الحل الاستمراري وهنطلع على الوقت. لا ما تلاقيش اصلا بعد الماضي في كده محمد بسط خالص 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 قانون كده قوي، بس يعني ايه صعب شويه. لا يعتبر هنبني كل ده عشان يبقى مرحله جديده من كل القواعد بالنسبه لك حاجه عليها. اقول لك جمله في ثانيه تكوني عاملاها من غير تفكير اصلا، يبقى انت قاعدتك قدامك سمعت اذا كانت هي ماضي او مضارع او امر او المستقبل او ايا كان الفعل قدامك. لما ناخد الماضي العربي اذا كان هو لازم او متعدي، وطبعا بقول لك ازاي هتعرفي اللازم وازاي هتعرفي المتعدي. خلاص ماشي. كل ده ان شاء الله هنعمله علشان ايه تكون جاهزه بقى لاي جمله انت عايزها تعملها ان شاء الله. تعالوا نبدا.
هل رأيت هدير؟ نعم أنا طبعا كنت بضربها. أقول لا يهد سيد الجود بشكل. أيوة هل رأيت جارا ماضي؟ هل رأيت هدير؟ ماشي. أو لو هي مثلا دي مذكر تبقى فكرية، يبقى هل رأيت هدير؟ نعم أنا شفتها. أقول لها نعم، بدل أقول نعم أنا شفتها نعم أنا كنت بضربها. خلاص كده يبقى مي نعم. شفنا عن الجيبوش احنا بنتصرف حسب المطلوب نفس الفوق نخليها طبعا مفرد مذكر. تمام. بس أنا ما أخدش هنا ده مش موجود. يعني خلي مثلا ماضي شفتي ماشي، خليها مثلا في عشان ما يحصلش لبس عندك. هل طيب هل شفتي هدير؟ نعم انا لسه انا كنت بضربها. انا كنت كل اللي عايز اقوله لك ان انت عايزه هنا ازاي تعرفي تعملي الحاله الاستقباليه، ان انت كنت بتعملي الحاله دي دلوقتي. خلاص في مشكله كده؟ نراجع بقى ايه المحاضره اللي فاتت. صح؟ امسح ولا لسه حاجه بتقولها؟ قبل الموت ده حضرتك؟ كنت عارفين خلاص مسامح عشان كنت عارفه عشان عملتي؟ طب عايزين نرجع بقى. طب هناخد حلو في الاخر ايه؟ ما هو لسه مفيش كده خلاص، يعني النهارده يعتبر ختم. هو النهارده يوم خفيف شويه عشان الماضي بقى نستعد للماضي. جميل. أرني أشوف بقى عشان برضه مش اللي ورا عشان كده. بس يعني قولي كده تعالي قولي هنا مع مش هي دي ازاي؟ انا متاكد ان انا هعمل ان اكيد هعمل للدوري اللي انا هعمل. المفروض من الضروري او لو انت عايز منها بالعربي يجب عليك المقابله. لا انت هتعمل يجب عليك اللي انا ايه؟ ايوه انت بتقول العربي. لا انا مش بكتب الجمله العربي. لا انت لازم تكتب العربي. لا انت لازم تكتب العربي قدامك. يعني مثلا يجب عليك لسه واخدينها صح؟ لا احنا خدنا ترتيب على بعض. خدنا ترتيب على بعض دلوقتي حالا. يعني طلعي بقى المحاسبه. اكتر بقى فرض عليك. عايز تبين عليك افضل. مو فرض عليك. منك أفضل منك. يبقى يجب عليك أفضل لازم. أفضل لازم هنا يجب عليك أن كده أن تقابلني. ماشي تروح حاطة مجيب. ماشي يعني انت بتسميها ايه كده والله انت كده يقيني او اعتقادي متأكدة. ليش متأكدة ان انت يعني لا مش دي هي مش هتقابلني. ماشي فين مجيب؟ لا يعني جملة بالجملة. انا عندي يقين او انا متأكدة ان انت هتشوفني. دي جملة ودي جملة. يعني ناقصة مجيب. ايوه ناقصة مجيب. May 8 translation. أنا أريد إيه؟
ايه؟ ايه؟ مدرب؟ لا مش عارف تستخدم الكلمة دي. دي آخر مرة الكلمات اللي هي المستحدثة ماشي بيستخدموها معظمها. إنما أنا عاوز من الكلية على وقت المجيء إلى أنا عرفت لكم كلية بص اعتدت لما أجي من الكلية يبقى أصلا مش كاملة ما تسمع صوت كل من العربي اعتدت عندما اعتدت أو عندما أعتاد فلا شك أعتاد المجيء من الكلية فأنا طبعا بص الجملة دي عندما اعتاد كل مجيء يبقى اعتاد دي مرتبطة بإيه؟ مش مرتبطة بالشغل زي ما أنت عمال تقدر تعملها لما أنا في الكلية اعتدت الناس ايوه ما عشان كده بتقول العربي انا عايز تسيب العربي انا عايز كده تسيب العربي وتعمل ايه يعني انا عايز بس الفكره انا ممكن ابقى كاتبه جمله وبعمل كده عندما جئت من الكليه اعتدت ان انام عندما نشرت ماشي بابا عندما جئت أو عرضت المدينة من الكلية قالت سي بابا أي تمام عندما أنا ماشي تو فأنا سويا ها اعتدت أو أعداد اللي أنت عايزاه عايزة تعملي كارتيج ماشي كارتيج يبقى هنا أعداد انت عامله كده انا بتكلم عن حاجه كده لا الاول عندي خلاص ماشي بعد كده بنكتب العربي بس كويس جمله كويسه يعني انت عايز تقول ايه يا وجي سي ار سي هل حضرتك تخبرني عن عنوان هل تستطيع حضرتك أن تخبرني عن عنوان خبير كاية؟ قلت ايه؟ عنوان المثير الجيد طب انت لو خدتي عنوانه يعني عنوان الفندق عنوان فندق جيد بايه؟ لو انت بالعربي مش عنوان مضاف فندق مضاف ليه؟ لازم نشوف العربي لا ده مش العربي ده ايه؟ ده مصطلح وصول هي كنت هتقال نعم مفيش نعم عنوان الفندق عنوان الفندق يبقى بصي كابتن ايوه عشان ما جبتش قرار ماشي خلاص لو احنا نعملها نكره اي فندق يعني ايه نعمل ايه او ماشي او ممكن بس الجاي او لا مش هيبقى فيه اضافه بقى مفيش اضافه هتلاقيها عنوان الفندق مش عنوان الفندق ايوه لا يا فندم طب انت بتعمل ايه بقى؟ حطيها عمل ايه؟ حطيها فعلا حط لي
لا ما هو مفيش انا سقط قلمي او انا اسقط قلمي. لو كده لو انا كنت اسقط قلمي هتبقى صوتي افضل. لو صوتي لازم صوتي 100 خلاص كده. برضه سي حطه سي مجرد وكاتباها وقريتها ونزلتها ماشي. انا ايه؟ ماشي اللي صباح ماشي. انا لازم الموازين انا صلاح الثالث من نفس صلاح البيت. عايز تقول لي تكليف عشان اشوف دي عايز تقول لي كده ولا لا؟ لا بس كده لازم تتم معاهم. تمام. اصل يعني هو انا جمله بره خدوا اعداد لحد فين؟ خدوا اعداد لحد فين؟ احنا المفروض ناخد تسليمين. طب انا الورقه بتدور في اعداد لحد كام؟ هو لا من لحد 10. طيب مش هنعتبره حاجات لحد ما نطلع كده. احنا عايزين شويه يعني ايه؟ انا ان شاء الله المره الجايه هنشتغل اكتر شويه يعني بعد الماضي بس عايز تكتبوا دي تحفظوهم مع الاعداد. لقينا في اعداد ثانيه يعني 1000 مش عارفه ايه صوت يعني 100 هزار. عايز اقول 100,000 مش طالع يعني ايه؟ صدر صوت. عايز اقول عايز اقول 100,000 لا 100,000 لا يعني 100,000 لا بس كده حد يقول ده لا مليون لا مليون ألف مليار أرض بس أرض مليار. ده يعتبر اللي هو ده فوق تركيب معين. لما مثلا عايزة تقولي كنت خدت واحدة عايز أقول 120 مليون و140 مليون. أنا بقى ما كنتش عارفها. أنا عملتها إيه؟ إيه؟ صوت إيد ضربة. طبعا غلط بالمرة على حصل لو تبنتيها كده هتبقى مليون و120 بس. يعني ايه اصلا ملهاش معنى. انا بجمع لك النقطة الموضوع ده كده هو يقول لك ايه ان عدد الاميين في باكستان 120 من بين 140. ايه؟ 120 مليون. فطبعا احنا عارفين ان المليون يعني تطلع 100 مليون. يعني مثلا عايز اقول مثلا احنا قلنا المليون ايه تصدر. يعني لو احنا قلنا بس دي كده يبقى 100 مليون صح وحطينا واحد يعني 100 مليون احنا 120. لو احنا قلنا واحد بس يبقى 100 مليون خلاص. عايز اقول 120 مليون بنخليها 12 علامة ال 12 يعني 12 كام؟ بارك الله كده 12 مليون بقى بارة صفراء 12 مليون يعني لا خلاص كده. معلش لازم حاجة كرور بس كرور دي 100 مليون
والقرار تقريبا مش فاكر ايه، بس ده القرار 100 مليون. مليون. ايه؟ لا ده تقريبا مليون. مش فاكر واحد على بالي. كنت نسيته خالص. بس سيب القرار دي انا هشوف الرقم بتاعها ماشي، بس ده القرار يعني 100 مليون. انا بقول لك ان هو هنا 100 مليون. 100 مليون يعني ده القرار، فانا هحط طارة ماشي؟ لا ثواني. قرار هو 100 مليون ماشي؟ قرار 100 مليون. 100 مليون ماشي؟ قرار يعني 100 مليون، يعني هنا عايز اقول 120 مليون اروح حاطط بره و100 مليون في ايه؟ قرار. انا بس عايز تحفظوا اهم حاجه ماشي؟ انا اعتقد ان مفيش حد خد الاعداد اللي احنا فاكرها قلنا في الاول. الاعداد اللي هي بعدها عمل دكتور متخصص في حكايه الاعداد دي اصلا، ده مديني رقم عشان اعمله او مين يعني مش عارف اصلا ماشي. ايه ده ماشي؟ هو كان كده مليار. مليون. مش عارف اقراها مش عارف اقراها ده عايز اعمل ايه؟ مش عارف اعملها طبعا. بس حلو كده اشتغل عليها بس اهم حاجه كتير في الاخر ده بس ماشي. هاتي بقى الماضي بتاع حياتك. صح قبل الامور يوتيوبني انا جبتها غلط معين، مستني اشوف الاجابه. هنشوف بقى لازم نذاكر ولا نحن سنذهب مع اصدقائنا الى الطريق. خلاص كتبت اصلا الاعداد دي. क्या बीमार है? क्या आप बीमार हैं? अल्लाह ताला आपको शफा अता करे। طبعا جدا عشان تفكري ماشي قولي بالمركز. هم أمنين يستون في فعل قارب جاين هي أو ده مذكر تمام قولي بالظبط، بس الفرق ان انا بسهل بالدليل مش يكون معنى دي المفروض دي صح. ها قلت انا حطيتها عشان بس انا تعمله في الجامعه.
عشان المرة الثالثة بسم الله ما شاء الله يقولوا صوته يعني. لا الصوت كان المرة اللي فاتت. الجمع لا انا حددش كده. لا جمع الأصدقاء عموما لما بيجوا راحة في عامل انا ما بقولش انا سنين او أكيد تاني. ما عنديش خالص هات بقى الموضوع بتاعك ولا نعمل على مين؟ اتفضل. ولا ما حددش البيت. لا انا قلت لكم هي اصلا شيء معناها مني. لا مش طب ايه عايز اقول ليه لم حرف انا كده كلنا. لا ليه؟ لا مش هتذهبوا يجيلكم مني مفيش اصلا رجاله بتخرج ليه؟ ثاني كلمة اثنين أبنين بستون بالطعم استغل شيء كده بالضبط بالطعم الجمل الصحيحة يا مريم انت اصلا قصدي بتقول العربي انا فضلت التطبيقات أبني كده عشان ما عندك أو أبني فدام مرة يمشي كده برمضة كام عرفت الفرق؟ ولا لسه ما وصلتيش؟ هي أصلا احنا قلنا دوست شوف دي غلطة بسيطة ايه؟ شوف بيقول لك صح غلطة بسيطة بتضيع احنا مش عايزين اصلا الغلطات دي تتمشي احنا بنعمل على الخطوط دي تتمشي فهمتي؟ لا ما لو جمع وراها حرف عامل هي اللي بتضيفها وقت برضه لان احنا قلنا المذكر الشاذ جمع هو ايه؟ مفرد بس لو جمع لو انت الجملة دي الجملة جمع وراها حرف عامل وما حطيت ايه؟ واو ونون دوست صديق دوستين عارفين ايه عاملاها انا قابلت صديقة كلمة صديقي برضه اهي عاملاها بالجملة دي انا اريد ان اقابل هدية خلاص يعني برضو هنا عاملة دستور برضو نشيل دستور اهي نشيل خلاص حاول تصلحيهم بقى لا ما خلاص بقى انت عرفت ان الدستور ما ينفعش تكون دستور الا لما يكون ايه ايوه الحرف اللي بيجي المعادله بتاعك فيه انا التشهيد معنى يجب مش يضطر ماشي تجمع يضطر برضه ثاني لا احنا قلنا يضطر اللي هو طرد الطرد اللي هو برضه مش كاتباه هنا اصلا استعمليه المره الجايه مع الفعلين دلوقتي احنا قلنا في كم تقدري لو يجي لك مساعد قولي بسرعه المجمل بتاعها
لا حاول جماعة بس عشان انت عاملة جملة صح وتحتها نقطة جملة غلط يعني انا مش فاهم ازاي اعمل جملة كرنا أن يعتاد إذا حاول تكتبي فيها نقص ما يدعو كل معنا اعتاد أن يعتاد أنا عايز أيوة مين كده بعمل ايه؟ مش بتحاول مش بتصرف في المفروض مش عامل كده أصلا أقول بعد إن هي المفروض يبقى بتحاول مش وبتصرف حسب المفروض وبخليه زي ما هو وأحاول إني بعمل الفعل الأساسي كده تعمل غلط كلها غلط طيب يبقى يطلع نحاول نسمع الماضي المطلق ولازم نصرف هذا لا أيضا يعني نشد المضاف وقالها كنا عمامة جنب الأساس يعني صار عادي بشيء أيوة بص يا بنت كلام معنى إيه؟ اعتاد أن لما بتيجي فعل مساعد في الجملة ماشي أول حاجة لما بتيجي بمعنى أن يعتاد أول حاجة مالهاش غير هما شرطين الشرط الأولاني إن الفعل الأساسي بنصرفه بالماضي المضارع اللي هو بيعتاد دايما دي أول حاجة. ثاني حاجة لو ده جار مع كرم المساعد يعني اعتدت الذهاب مش جار طبعا في الماضي معنى ضياع لا هنا بالذات هتصرفها بمعنى جارات التصريف الأساسي بتاع الفعل يعني أنا عايز أقول اعتدت الذهاب إلى الكلية لكم الدكتورة فيها الشخص ايه بالراحة يكتب بالراحة المفروض تبقى جار بس ليه جار؟ جار مش جار اصلا صرفتها فعلا جو على حسب ما انت قلت يعني حسب فكرة كده جار ايوه لو كده ماشي تمام يبقى اذا اول حاجه نتصرف فيها الاساس ايه؟ طب اكتبي اعتدت الدراسه في الكليه اعتدت الدراسه في الكليه يعني على الجمل دي لازم تعرف غلط طب ليه عملت فرطة؟ طب ليه صرفت هنا موضوع صرفت هنا حال؟ نفس الغلطة بالظبط نفس الغلطة الفعل الأولاني صرف في الجملة الأولانية وصرفاه بالماضي والجملة الثانية صرفناها من إيه؟ والله نفس يعني بتقول هي صح وتقول كده غلط لا هي أي فعل صرف الماضي خلاص هو ده اللي أنا عايز أقوله كده أي فعل يصرف فين؟ يعني دي لسه في الماضي اللي هو فعل اساسي اعتدت انا او ثاني اعتادت لا بس انا قلت الماضي اللي هو ثاني استنى لما تفتح عليك بعد ما تعملها صح بنحب على كده عشان تبقى شاطر والله هي شاطر ثاني اعتادت مقابلة حديث خلاص بقى ايوه كده يبقى
كده في مصر يعتبر مش بس عايزين تشوفوا